دول الجوار ودورها حاسم، وأقصد الدول المعنية بالأزمة الليبية وتحديدا تشاد والنيجر. هذا المؤتمر سمح بإعطاء موقف المجتمع الدولي حول ليبيا وضرورة دعم المسار السياسي. هناك أيضا مشاركة نائب الرئيس الأمريكي وأيضا مختلف المشاركين من الدول في المنطقة، وقدموا دعمهم لهذه العملية في ليبيا. ما تقرر في هذا المؤتمر أمران أساسيان: العملية الانتخابية وتحديد موعد في 24 من ديسمبر. المرشحون بدأوا بالتسجيل للمشاركة في هذه الانتخابات. المجتمع الدولي قدم دعمه بالإجماع لهذه الرزنامة وتنظيم الانتخابات في الموعد في 24 من ديسمبر. الحل كي تجري الأمور على أحسن ما يرام خلال الأسابيع الماضية هو أن تكون العملية تجمع الجميع وأن يشارك كل من يريد في هذه العملية الانتخابية. جميع الدول العربية والاتحاد الأفريقي والأمم المتحدة هي منظمات أعربت عن استعدادها للوقوف إلى جانب هذه العملية الانتخابية. هذا الأمر ما كان له أن يتحقق لولا التوصل للاتفاق الذي توصلنا إليه منذ بداية عام 2020، ولا بد من تطبيق كل ما طلبنا به. ويجب أن أشكر كل الليبيين داخل اللجنة العسكرية 5+5 لجنة 5+5 هي التي ساهمت في وقف إطلاق النار، وأيضا ضرورة خروج كل المرتزقة والقوات الأجنبية. وقف إطلاق النار لا يعني السلام، والآن الخطوة الثانية هي ضرورة خروج المرتزقة الأجانب. طبعا خطة الانسحاب تم القيام بها من قبل لجنة 5+5، والآن نطالب بتطبيق ما تمت المطالبة به. لابد من انسحاب 300 من المرتزقة، وفي الوقت الذي لابد من الخروج الآن من ليبيا، وهذه بداية، والبداية ضرورية لإعطاء مصداقية لهذه العملية السياسية. المرتزقة سيغادرون الأراضي الليبية، وأشكر تدخل الدول الأفريقية وخاصة تشاد. وهذه العملية ستدخل في إطار عملية تشرف عليها الأمم المتحدة للمساهمة أيضا في تمويل هذه العملية. تركيا وروسيا يجب على الدولتين سحب كل قواتها، لأن وجود هذه الدول يهدد أمن المنطقة، أمن ليبيا وأمن المنطقة. لابد من توفير الاستقرار تحسبا لهذه الانتخابات، لأن يجب أن التعبئة أن تستمر لتنظيم هذه الانتخابات، وكي تكون الانتخابات طبعا شفافة. الانتخابات يجب أن تجري في أحسن الظروف الممكنة، وكل طرف يجب أن يلعب دور. الأطراف الليبية اعترفت اليوم بأنها ستعترف بنتائج الانتخابات، والمجتمع الدولي يجب أن يساهم في حسن سير العملية من خلال المراقبين. نعرف أيضا أن النظام الصحي صعب، وأن النازحين واللاجئين في ليبيا هم الذين يتعرضون إلى ممارسات لا تتماشى مع حقوق الإنسان، وبالتالي يجب أن نواصل العمل على مختلف الملفات في ليبيا.
وهذا البيان الذي توصلنا إليه هو الطموح، والأسابيع المقبلة ستؤدي إلى حسن سير العملية.